السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح اليوم على تصميم راح يكون ببرنامج Alight Motion. شوف، اول شي نجيب الصورة، نشيل الخلفية من عندها. شلون نشيل الخلفية؟ عندك طريقتين. اول وحدة من خلال البرنامج، شارح الشرح مالتها على اليوتيوب، ناشر المقطع، راح اضيفه اول تعليق مثبت. والطريقة الثانية تروح للاستديو مالتك مال الصور هذا، تضغط على الشخصية، بس تضغط على الشخصية ضغطة مطولة على الوجه مالتها وتهدها، راح تطلع لك جوا هنا ثلاث خيارات. تضغط على كلمة مشاركة، وهنا عندك حفظ في المعرض، حفظ الصورة، راح تنحفظ عندك الصورة بدون خلفية. هاي وينها؟ اذا ما عندك هاي الميزة بالتطبيق مال الصور، شوف المقطع اللي راح اضيفه لك بالصندوق مال الوصف. هسه ندخل على برنامج Alight Motion، نضغط على هذا الزائد، اطار مال الصورة، هذا الاطار انشاء من الصفر، على هذا الزائد، على الوسائط، ونضيف الصورة. هاي الصورة شلنا خلفية مالتها. تضغط على هذا الزائد، على هذا المستطيل، على هاي ثلاث نقاط الفوق، املأ منطقة التكوين. تروح على اللون والتعبئة، تسوي لون ابيض. ترجع خطوة واحدة لورا، على التأثيرات، اضافة تأثير، تروح على البحث هنا، تكتب الضجيج. هاي اول واحد، اضغط عليه ضغطة واحدة. اعدادات القياسية، هاي القوة زيتها كلها، احاد اللون فعلها. ارجع خطوة واحدة من هنا لورا، على خلط والتعتيم، تروح على فرق، وهنا تقسيم، ضغطة واحدة هنا على الطبقات، وطبقة مكررة، كررنا المستطيل. المستطيل copy واحد، هذا اول واحد، على خلط وتعتيم، تروح على الفرق، تختار طرح، وهاي النتيجة مال الشرح. تصميم سهل وتأثير حلو همين.